حامضة معاكم، وبعدها لما نشتريها نروح البيت ونجربها معاكم. وقبل ما نبدأ هذا الفيديو لا تنسوا لايك شير سبسكرايب وتضغطوا جرس التنبيه عشان يوصلكم كل فيديو جديد. لا تنسوا تضغطوا الزر الأحمر هنا كذا اشتركتوا في قناتنا. تبون انستغرام سناب. يلا نبدأ يلا. بوريكم شريناها. طبعا هذه اللي شريناها كذا يعني شرينا، وهذه شريناها، هذه بعد شريناها حامضة يعني كذا، وهذه نشتريها ذي قوية باين. ايه باين عليها. شرينا بعد دي نجربها في البيت يعني شريناها. وشو بعد شرينا من ذي، هذه حسيت انها مو مرة بس يلا ما نشتريها. نبي حنا يعني نبي لو لقينا يعني كذا هذه حلاوة اللي معفنة لو لقيناها والله ناخذها نسوي عليها تجربة، بس ما ادري لو تعرفون وينها انتوا قولوا لي. بس وش ذي؟ انا ابي حلويات مرة حامضة يعني مرة عاد. شرينا من دول يعني يا ايش رايكم نشتري ذا؟ نشتري ذا ايش رايكم؟ خلاص نشتري اوكي. حطها العرب. هذول الاشياء طبعا شريناها. ما انت يا عمر؟ شوفي هذه حامضة. وش ذي اللي معك؟ وش؟ لا والله ذي صغيرة. اشتري ذا ايش رايك؟ نشتريها نجربها. أنا اشتريت منه. ليه والله؟ خذي لك خذي لك فيه اشتري لازم. لا خلاص نجرب واحدة ولو عجبتنا نشتري منهم. لا كهرباء. اوكي يلا خلينا نشوف وش بعد نشتري. لا احنا ما نبي ذا القسم. وش ذي الحلو على شكل قلب؟ شوفوا على شكل برتقال، على شكل يعني اشياء كثيرة. توقعون هذه الحلاوة حامضة ولا بس شكل او حارة؟ تخيلوا حتطلع حارة. او ماي جاد الله ما ادري. عاد وش بعد نشتري؟ شوفوا ذا، هذا شو اسمه ذا بابا؟ نعناع حار صح؟ حلو ليمون. هذا حلو ليمون. خاف نجربه ولا نجرب النعناع؟ النعناع هذا حلو. نعناع حار ترى. شوفوا هذا هو خيلي. اوكي ناخذ ليمون. والله حلو. نجرب اشياء جديدة صح؟ ما قد جربناها. والحين وش باقي؟ شوف ذي ايش رايك؟ دي ايه حلاوة ذي؟ حلوة يقولوا. متفرقة صح؟ انا اتوقع. وشو؟ والله يلا نشوف. طبعا ماما جالسة تنادينا عشان نروح القسم الثاني فيا راح نروح. ايوه يلا جالسين يتهاوشون. يا عمري بنات حليات. اسمعي هذه مو مقدمة اوكي؟ حنا رحنا السوق وشرينا وسوينا المقدمة كل شيء. انتي في البيت فهذه مو مقدمة اوكي؟ خلصنا المقدمة اوكي؟ الحين بنوريهم وش الحلويات اوكي؟ فالحين رجعنا البيت وبنوريكم الحلويات. طبعا الناس بعد ما شافتهم يعني زيكم. يلا 1 2 3. اول شيء وريهم. اوكي يلا امسكي كذا. يلا سمعيهم الصوت. مو بس كذا. ايوه حطيها هنا. طبعا بناء على اغلب المشاهدين سوينا هذا الفيديو. كانوا يعني يطلبون منا نسوي فيديو يعني نتذوق الاشياء الحامضة فسويناه.
وانتوا لو عندكم اي فكرة فيديو اكتبوا لنا اياها كذا. في التعليقات. ليش كذا؟ خذي يلا. كنانة. اوه في صوت. امسكي. هي كذا كذا. دي هذولي حامضات كلهم ريناد. يلا دحين خلينا نحطهم. وين ريناد؟ خلاص خلصوا. خلص. فين ها حطيها هنا يلا. زي كذا. يلا كذا. يلا الحين يا ريناد انت اللي بتختارين الاشياء. اوكي يلا اختاري. اول شيء وش اول شيء؟ حعرف. هاي هذه. هاي. اوكي هذه عرفتها انها راح تختار هذه عشان ضاعتها. فعشان كذا ريناد طبعا هذه لك بس انتي. اوه بقيها. يلا قولي انتي بيبي. اوكي يلا قولي بيبي. يلا نفتحها باقي ترى مو بس كذا. شوفوا من هنا. سوي كذا حطيها هنا. بهذا نفس وي الباب. اوكي شوفوا كيف. شفت كيف. يلا بوقعي. اقعدي كذا. دقيقة حامضة. نطلق بعد. شوف كيف. يلا خلاص تاكل بسرعة. خلاص فيلا اختاري شيء ثاني يا ريناد. هاي. هذه اوكي يلا. هذه عاد حامضة مرة. ترى هذا مصاص يجي معاها. هذه تحطونها فوق المصاص. ادري تحطونها. حامض هنا. اوكي تجي بقيها. بخليها تاكل هذا الحامض مرة. يلا جاهزة 1 2 3. شوفي انت ذوقي حامض مرة. الحامض. مرة ثانية. حاول تقول. شوفي عزيزة كيف تسوي. يلا هاي. هذه تبي هذه. فيلا بسم الله. حاطة هذا أكثر شيء. اسكتي يا عزيزة. طبعا دقيقة. كيف فتحتها خلاص. يلا اكلي. شوفوا شكلها. دقيقة خلهم يشوفون شكلها. يلا كذا. هاي. أنا بختار هذا. 1 2 3. حبة. كذابة. بحامضة. إيه حامضة. مين بحامضة؟ أنا أحسبها حامضة. وأنا بعد. ها حامضة. هذا. بعد. ريناد حامضة. طيب حلوة ولا لا؟ إيه. حلوة؟ طيب عجبت هذه ريناد. عجبتها مرة فهذه لك. اوكي خذي يلا خلينا ندش عينك. يلا ها اختاري. لا كليها صوت رياض كذا خلاص. هاي وهاي. أصبر هاي. اي واحدة دي ولا دي؟ هاي.
خلينا نفتح ذي الريناد. اوكي حط لك هنا، حط لك هنا. يلا كليها. لا شوفي شوفي صار كذا. حامضة. يلا كليها. طب خلاص مو بكذا يا ريناد، كليها. شوفي كيف، شوفي كيف كذا. شوفي حامضة. حامضة. كلي. اقعدي. اقعدي. يا خلاص. وربي حامض، والله حامضة. صحينات حامضة حامضة. مرة حامضة. حاجة. او ماي جاد. قولي قولي سوي زي كذا. شوفي شوفي. قربي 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 قربي. لا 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 ايوه سكري سكري. اوكي انا متحمسه صراحه، هذه مره متحمسه. اعطيني المعلقه وينها؟ هذه. خلاص فتحتها. اوكي شوف شكلها كيف باين من شكلها انا حامضه. ايه ما فيها صوت. مفاجأة لك ريناد. اوكي دقيقة بس. هذه هي. فيها هذه لون ازرق ولون وردي واخضر. طبعا الاخضر وشو؟ مو الاحمر. الاصفر شو رايكم؟ وان كذا كذا. 1 ناظري الجوال. 1 2 3. ما اقدر انا اكمل. تعالي قولي خلاص طبعا ما نقدر نكملها. ايه حط الباقي، حطه هنا. اوكي ما اقدر اكملها انا. وين بعد؟ خلاص ما نقدر صح؟ حامضة. ما نقدر نكملها. حتى. اخ مرة حامضة مرة. هيا. ريناد عجبتها ذي، تبي تاكلها كلها. لا دي حامضة شوي بس زين مرة. جربوها. حامضة تقول بها. المهم جربوها لو تبون تعرفون اسمها. هذا هو اسمها. مرة ما تشوفين؟ حتى حامضة. طيب اوكي خلاص هذه هي. شفتوا كيف؟ حامضة. فالحين يا ريناد اختار شيء ثاني. انا الصراحة متحمسة لهذه، نفسي اعرف ايش داخلها. نجرب ذي يا ريناد. أنا متحمسة لهذه. نجربها. اوكي خلينا نجرب ذي. يلا دي هذه يلا. دي ودي بسم الله. بسم الله. اوه الريحة شوفوا. ريناد ذوقيها. انا بذوقها بعد. هذه حتى كذابة. مو بحامضة. مو بحامضة. هاي حتى لا مو بحامضة. هذه هذه
يقولون نكهة الليمون مدري شو، بس إنها عادية يعني. اوكي شوفوا في نكهات كثير. شو وش ذا؟ والابيض وشو؟ بودر. هذا. ايه الحين بدأت الحموضة شوي مرة. ايه بس هذه حامضة. هذه إن شاء الله نلعب عليها تحدي. هذا لا هذه اوكي هذه كثير جربتيها يا رينا. الحين تقولين دي هذه احسها حامضة. احسها حامضة. يلا فتحتها. شوفوا المكتسة فيها. واو هذه اكيد كلكم تعرفونها يعني. اوه في لون بينك. حطيه. أبغى البنك ما في منك صح؟ شوي. البنك اوكي كلي. هذا وش اللون؟ أسود. اسود. لا مو باسود. سهلي. لا مو بزهري. هذا الزهري. صح بنفسجي حبيبتي. وش هذا اللون؟ حميم. زهري. هاي مو سهلي. وشو؟ أسود. اسود؟ لا زهري. أسود. وهذه أخضر. وهذه. استغربتي. اوكي يلا الحين ها صراحة مرة حلوة صح يا رينا؟ زي الألوان. شفتوا عني زي الألوان.